السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة شتوية جميلة سهلة وبسيطة لكن مميزة وجميلة في نفس الوقت. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهاردة هي غرزة المربعات باستخدام 2 عمود بلفة. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. ممكن نعمل ايه من غرزتنا النهاردة؟ جميلة جدا في المفروشات وفي الملابس، يعني تقدري تعملي منها اي حاجة. لو هتعملي منها مفروشات بتعملي منها بطانية بيبي بتكون حلوة جدا ومغلقة، يعني مش من الغرز المفتحة او مفرغة، وبتكون بتدي نوع من التدفئة ممتاز جدا، ومش محتاجة انك تعملي لها بطانة الا اذا كنتي حابة تعملي لها انتي بطانة. وكمان ممكن نعمل منها مفرش سرير مميز جدا وجميل باستخدام مجموعة كبيرة من الالوان. نقدر نعمل منها ملابس، تقدري تعملي منها كوفية، شال مستطيل، نعمل منها كارديجان، بلوزة، طاقية، شنطة، اي حاجة ممكن تحبي تعمليها بغرزتنا النهاردة. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 4، يعني بفضل أضعف 4 لغاية ما بوصل للنهاية. في النهاية بزود سلسلتين إضافيين، وبالإضافة كمان لأني بزود 3 سلاسل الارتفاع، يعني 4 زائد 2 زائد 3 سلاسل الارتفاع. لكن الأربعة مضاعفات الأربعة زائد الاتنين ده العدد اللي بشتغل عليه الأساسي، أما ال3 سلاسل فبعتبرهم 3 سلاسل ارتفاع، وبعتبرهم أول غرزة عندي موجودة بنشتغلها. بسيب مسافة من الخيط، بسم الله الرحمن الرحيم، ولف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل حلقة، الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها، بسم الله 1 2 3 4، وافضل 1 2 3 4 1 2 3 4 لغاية ما بوصل لعدد مناسب نشتغل عليه. كده عملنا مضاعفات رقم 4 اكتر من مرة. هزود سلسلتين، 1 2، دول كده العدد اللي بيكملي العدد اللي بشتغل عليه. وبعد كده برتفع 1 2 3. هعتبر اول 3 سلاسل عمود بلفة، والسلسلة اللي تحتهم هي اللي ارتفعت من فوقيها السلاسل التلاتة، يعني اول عمود. فبسيب دلوقتي 1 2 3 4 وابتدي اشتغل من رقم 5. ببتدي اشتغل بغرزة العمود بلفة. غرزتنا كلها بغرزة السلسلة والعمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاية من اسمه. بلف الخيط على الابرة مرة واحدة، بقى معانا حلقتين. بعد 1 2 3 4. رقم 5 بدخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. يبقى كده عمود 2 3 4. في بداية السطر بشتغل 4 عمود زي ما احنا شايفين، وفي نهاية السطر بشتغل 4 عمود لوحدهم بردك زي ما هنشوف دلوقتي. هشتغل سلسلتين، 1 2، والف الخيط على الابرة، بسيب 2 فراغ واروح اشتغل 2 عمود بلفة في الفراغين اللي جايين. 1 2، سلسلتين، 1 2، بسيب سلسلتين وبروح اشتغل 2 عمود، 1 2، وبكرر 2 سلسلة 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، والاتنين سلسلة اللي باخدهم من فوق بسيب تحتهم 2 فراغ من تحت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. اخر 4 فراغات بيكونوا 4 عمود بلف. في نهاية السطر باخد سلسلتين، 1 2، بعد اخر عمودين بعد 1 2، ويتبقى لي 4 فراغات. ببتدي اشتغل 4 عمود، وفي اخر عمود منهم بغير اللون للون جديد. 1 2 3 4. في الرقم 4 بسيب اخر حلقتين، برجع تاني عشان تركزوا معايا حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. 3 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون. هسيب بقى اللون وابتدي اجيب لون جديد. هقفل عقدة بداية بردك واسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الباقيين عندي على الابرة بالشكل ده. هبتدي السطر اللي جاي ارتفع 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلف عندي في اول فراغ، اللي هو الفراغ ده يا بنات فوقيه 3 سلاسل. خلاص هروح اشتغل في الفراغ اللي بعده، في العمود اللي بعده عمود بلفة 1. يبقى كده اشتغلنا اشتغلنا 2 عمود في بداية السطر. هاخد سلسلتين، 1 2، وهلف الخيط على الابرة وهبتدي اشتغل عمودين بلفة. بس فين بقى المرة دي؟ شايفين السلسلتين دول؟ ده المكان اللي هشتغل من عنده، لكن مش هشتغل فوقيهم. هما هنزل للسلسلتين اللي احنا كنا سايبينهم في السطر الاول وابتدي اشتغل.
هنزل للسلسلة اللي تحت، وبيكون معايا كمان على الابرة السلاسل اللي فوق. هسحب الخيط وهخرج واسحب الشغل في شويه كده لغايه فوق، لان ده عمود ساقط. بس بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. كده انا واقفه عند نفس الارتفاع عفوا. هلف الخيط واروح للسلسله رقم 2 من تحت كنت سايباها، وابتدي اشتغل تاني عمود بلفه عندي بالشكل ده. سلسلتين 1 2، هلف الخيط على الابره، السلسلتين بسيب تحتها العمودين، واروح بقى للسلسلتين اللي تحت وابتدي اشتغل عمودين بلفه كمان. رجعت لكم تاني يا بنات عفوا، بس كنت شرقت شويه كده. بسيب تحت السلسلتين بسيب 2 عمود بلفه، وبروح للسلسلتين وابتدي اشتغل 2 عمود بلفه ساقط. 1 2، وهكذا بقى سلسلتين 2 عمود، سلسلتين 2 عمود. بس ال2 عمود اللي بشتغلهم فين؟ بشتغلهم على السلسلتين الموجودين عندي من تحت. 1 2، بكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بشتغل 2 عمود بلفة في اخر فراغين، وابتدي اغير الخيط للون جديد. غرزة من الغرز المميزة جدا الجميلة. عندي اخر فراغ فيه سلسلتين، بنزل للسلسلتين اللي تحت وابتدي اشتغل. السطور اللي فوق بقى هتكون اسهل، لاني ببتدي اشتغل بقى ايه على غرز مش على سلاسل. سلسلتين 1 2، واسيب فراغين، وابتدي في اخر فراغين ابتدي اشتغل على 2 عمود بلفة كده. 1 وتاني 1 بيكون في اخر سلسلة ارتفاع. ابتدي اغير للون جديد، اسحبه من اخر حلقتين موجودين عندي على الابر. الله اكبر، الله اعظم، والعزة والدوام لله. هنفصل للصلاة ونرجع تاني مع بعض. قبل ما نرجع كده عندي 1 2 3، هلف الخيط على هلف شغل الناحية التانية، ولف الخيط على الابرة، وابتدي اشتغل العمود رقم 2 كمان. وبعد كده اروح اشتغل على المكان دوت بدال السلسلتين. بنزل بقى لل2 عمود اللي عندي تحت هنا، بدخل تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين بالشكل ده، ومن الخلف اسحب الخيط واخرج واشتغل عمود 2. ناخد سلسلتين وبكمل، بس نفصل للصلاة وهرجع لكم تاني يا بنات. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين طريقة تغيير اللون يا بنات شرحناها مع بعض زي ما شفنا، لكن مش شرط انك تغيري في كل سطر اللون. انت ممكن تغيري اللون كل 3 سطور او كل سطرين او كل سطر زي ما انت حابة. يعني ممكن تعملي مجموعة 3 سطور بلون واحد، وترجعي ال3 سطور اللي بعدهم بلون تاني، وبعد كده ال3 سطور بلون مختلف، او تبدلي ما بين لونين كل 3 سطور بلون معين. هلف الخيط على الابره بعد ما اخدت سلسلتين، بسيب 2 عمود، وبروح لل2 عمود اللي كانوا عندي تحت باللون الاصفر تحت السلسلتين اللي المفروض هنشتغل عندهم. بنزل للعمودين اهو، بدخل تحت حرف الفي، ولما بعد الشغل بالشكل ده بلاقي عندي كمان السلسلتين عندي على الابره اهو. ابتدي بقى اشتغل العمود كده 1، والعمود رقم 2 اهو، بنزل للون الاصفر تاني واشتغل عمود كمان، وبفضل اكرر سلسلتين 1 2 2 عمود. بسيب طبعا 2 عمود تحت السلسلتين، واروح بقى اشتغل فين يا بنات؟ هنشتغل عند السلسلتين دول، لكن مش فيهم هما شخصين، لا بشتغل في العمودين اللي كانوا عندي من تحت. وبفضل اكرر على مدى ارتفاعي السطر الاول، وبعد كده التاني والتالت زي ما احنا شفنا مع بعض، اول وتاني اول وتاني اول وتاني. يعني هنا احنا كنا نعتبر اشتغلنا 1 2 3 4، بس كل 2 منهم في فراغات معينة. يعني ال2 الاولانيين كانوا على اعمدة عادية، ال2 التانيين كانوا على الاعمدة اللي تحت عندي الساقطة. تمام يا بنات؟ بكرر بقى سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. اخر عمودين بشتغلهم ايه جنب بعض على طول. بكرر بنفس الطريقة دي لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وارجع لكم نشوف شكل شغلنا ايه مع بعض، ونشوف السطر الاخير كمان بنشغله ازاي مع بعض. رجعت لكم تاني واشتغلت كمان سطرين زي ما احنا شايفين
بالشكل دوت. بيكون طبعا تداخل الالوان ده بالنسبه طبعا لو احنا بنشتغل كل سطر بلون، لكن زي ما قلت لكم بنشتغل كل 3 سطور بلون واحد ونرجع ال3 سطور اللي بعدهم بنغير اللون، بتدينا نتيجه جميله جدا. والمفرش اللي هحط لكم صورته على الفيديو ان شاء الله هتشوفوه معمول بطريقه ان احنا بنشتغل كل 3 سطور بلون. هبتدي بقى اسحب ونشوف اخر سطر بنشتغله ازاي. هنا هسحب بس الاول، دي اخر غرزة عندي، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هسيب بقى ايه الخيط دوت وببتدي اسحب من نفس الخط اللي احنا فيه زي ما احنا شايفين اللون بالطريقة دي من عندي على الابرة. هرتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية. ابتدي كده اول فراغ اشتغلت فوقيه هروح لتاني فراغ ابتدي اشتغل 1 2، ابتدي اشتغل على كل الغرز اللي هتقابلني خلاص لغاية ما اوصل لنهاية السطر. اول 4 غرز اشتغلتهم 4 غرز، بعد كده هاجي بقى للغرزتين الساقطين دول هشتغل على الغرز اللي تحت 1 2 بالشكل ده. خلاص احنا كده كل شغلنا ارتفاع 1. الغرزتين دول هشتغل فوقيهم غرزتين 1 2. الغرز الساقطة بشتغل عليها غرز ساقطة فوق الغرزتين اللي فيها فراغات، طبعا لان عندي هنا فراغ لازم ايه ان احنا نشتغل عليه. بالشكل ده 2 ساقطين و2 بشكل عادي فوق حرف الفي الغرزتين اللي فوق لغاية ما بوصل لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. خلاص انا ما عنديش اي فراغات، وش الغرزة بتكون زي ظهرها. الغرزة بتاعتنا من الغرز السهلة البسيطة جدا المميزة، نقدر نشتغل بيها حاجات كتير جدا وبتكون حلوة جدا وجميلة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، غرزة الكاروهات باستخدام 2 عمود بلفة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.